माशाल्लाह जी साडे बुजुर्ग बैठे घर पींदे ने ते सर्दी बड़ी है लेकिन बाहर बह के अग सेकदे ने नाल تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة पिंडा दे बच्चे जनाब खेड़ते हैं ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شاهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحاسي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصواب ومد الطرف في كل النواحي سؤالك سوف يرجع بالجواب الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب تفيأ من ظلال الأرض حينا ولا تغتر يوما بالسراب